السلام عليكم البنات، كنجدد بكم الترحاب. كنتمنى تكونوا كاملين في تمام الصحه والعافيه وانتم كتتابعوا الفيديو ديالي اليوم من بعد ما حضرنا فيديو صحي 100% او طبيعي ديال وصفات للدهن بدون سكر وكانت مقويه للمناعه. فاليوم الجزء الثاني غنشوفوا عصائر ولا مشروبات طبيعيه 100% كتقوي المناعه، كتحد من نزلات البرد والسعال واحتقان الحلق وكذلك الصدر بمكونات بسيطة. البنات متواجدة عندنا في كل بيت، غير ما خصناش نعكزو. والأهم من ذلك أنها بواحد المذاق اللي ممكن ياكلو، يعني يستطعموا الكبير والصغير، ماشي بحال الوصفات التقليدية اللي غالبا وليداتنا ما كيبغيوهاش وما كتعجبهمش وكنلقاو معاهم فيها مشكل. فاليوم الله يجعله في ميزان حسناتي اكثر من رائع هذا الفيديو، فتابعوه معايا حتى الاخير. انا حاولت ما يكونش الفيديو طويل، خطوه بخطوه وفرجه ممتعه. وبسم الله على بركه الله والصلاه على رسول الله وبالشفاء للجميع ان شاء الله. غنبداو الفيديو ديالنا. هنا عندي زرعه الكتان وعندي الزنجلان اللي اكثر من رائعين البنات للجهاز التنفسي. غادي نطحنهم، ما محمراش زرعه الكتان، اما الزنجلان فشويه مصهد باش كيحتفظوا بالقيمه ديالهم الغذائيه كامله. غناخذ واحد الخلاط، درت فيه كاس ديال الماء، بغيتو تضاعفوا المقادير ضاعفوها، كاس ديال العنبه الماء وسبعه الحبات ديال التمر. هاد العصير البنات جد مغذي، عطيتوه لولادكم كاس منه في الفطور فراه كافي بالنسبه للوليدات اللي ما كيبغيوش الفطور. غادي نضيف عليه واحد الموزه اللي بحجم كبير، بغيتو ديروا جوج صغار فممكن. هنا هذا العصير كيجمع ما بين كنعرفوا الموز غني بالمغنيسيوم، بوتاسيوم، فوسفور اللي موجودين في التمر، وغنغنيه اكثر باضافه ديال زرعه الكتان والزنجلان اللي خديت منهم واحد المعلقه. من الاحسن كما قلت لكم ما يكونش، خصوصا زرعه الكتان ما تكونش يعني محمره ولا محمصه، ومباشره من طحنوها تاخذوا منها. الا بغيتوا تطحنوا كاع وتخليوها ما تفوتوش يومين حتى ل3 ايام وتستعملوها، لان الا بقات كتفقد القيمه ديالها. هنا اغراء الوليدات من بعد ما طحنت وتجانس الخليط وشفتوا الكثافه كيفاش دايره، بغيتوا ديروا خف من هكا ولكن هكا كيجي بحال الفولوتي. ضفت له حبيبات ديال الشوكولا، الوليدات البنات حماقوا عليه وحنا عارفين شنو درنا فيه، غني كتير. بغيتوا ديروا شي نوع المكسرات مثلا، ولكن بما اننا كنهضروا على السعال وعلى هذه الفتره هذه والاحتقان الصدر، فزرعت الكتانه البنات. انا ولدي عرفتوه ازماتيك فما كتخطانيش من الدار، ضيفوها من غير العصائر، ديروها حتى في الخبز. ما نطولش عليكم كثير، يعني الهضره راه المجال واسع باش نهضروا في هذا الموضوع هذا، لان فعلا هاد الحبوب هذه فخصها تدخل في التغذيه ديالنا. حتى السانوجه البنات. المهم الا بقيت كنهضر ما غاديش نسالي، ندوزو الوصفه ولا الاقتراح الثاني اللي غيكون بمكون واحد اللي هو الزبيب. غنديروا مشروب ديال الزبيبه البنات، هذا من غير انه حتى هو ديك الشعب ديال الريه، وهذا كيعطيهم واحد الارتخاء وواحد الراحه ملي كنكونوا يعني ضربنا البرد، ومزيانين للسعال، مزيانين للحلق، بالاضافه لهذا الشيء كامل فمزيانين البنات للسخفه. بحال دابا هكا كنكونوا حنا هكا في الصباح كتجينا ديك السخفه، مزيانين للامساك. الزبيب مزيان يعني لا كونستيباسيون. الوصفه سهله من اسهل ما يكون. خديت معلقه كما شفتوا ديال الزبيب وكاس ديال الماء. ديك الزبيب من طبيعه الحال عندي مغسول مزيان ونقعته واحد الدقائق في الماء باش يتخلص من الغبار ديالو. غنردو على واحد النار مهيله يغلي له 5 دقائق. كنأكد انني خليته من بعد ما وصل لدرجه الغليان 5 دقائق على واحد النار مهيله، حتى يعني هاد الماء كياخد ديك الفوائد ديال ديك الزبيب كامل. غتقولوا لي علاش ما كليناش الزبيب؟ كنعرفوا ان المشروب ولا ان الماء هو اكثر حاجه كيتمتصها الجسم ديالنا، يعني سريع وسهل الامتصاص باش الجسد ديالنا والصدر ديالنا كيستافد منها اكثر. بغيتو تشربوه بارد، بغيتو تشربوه دافي، ولكن الا كانوا نزلات البرد فمن الاحسن نشربوه دافي. كيعطينا واحد كما قلت لكم للصدر ديالنا وديك البلغم ولا ديك الاحتقان كيخفوا. يعني هذا الشيء خصو المداومه البنات، ماشي غير مره في خطا. وديك الزبيب اللي شط ممكن ناكلوه ولا نضيفوه لشي عصير، وهذا كنسميه انا ملك العصائر بالنسبه للسعال. بالبصله الحمراء البنات، البصله البلديه هذه مع العنب. هذا الموسم ديال العنب، ولكن ملي ما كيكونش الموسم ديال العنب فبحال كنديروا مع المندرين ولا مع البرتقال. هذا زعما شنو نقول لكم،
للامانه ما كرهتش ان كل وحده ديرو في البيت ديالها، كل وحده تبارطاجيه، كل وحده ما كرهتش كاع البيوت يكون فيها هذا العصير يوميا. غير هو شويه مجهد على المعده، يعني الا درناه خصنا مباشره ناكلو من غير الصدر، فهو عنده فوائد كثيره كلشي تشتت. كنأكد ماشي ضروري العنب، واخا كنعرفوا العنب حتى هو فوائد ديالو كثيره كثيره بزاف، ولكن البصله هي الاساس. راه المذاق ديالو البنات ما كيجيش خايب نهائيا الا درتو الفواكه يعني بكثره، يعني الكميه ديال الفواكه تكون اكثر من البصله، يعني غير قطعه البصله ولا كيما شفتوا انا 2 بصيلات صغيورين مع هاد الكميه، وكنزيدوا الماء، ما كنزيد لا سكر لا حتى شي حاجه. كنا كنعرفوا ان العنب حلو بزاف، هاد الوصفات الطبيعيه فكنقول لكم انا دائما يعني القيمه ماشي الكميه. الا درنا غير طريف البصله ودرناه يوميا حسن، ماشي ضروري ان نديروه مجهد وفيه البصله قاطعه، لان عاوتاني البصله الا كانت مجهده راه كتضر في المعده. رائع المرضى السكري ولكن غير مع الماء من طبيعه الحال. فوائد البصله لا تعد ولا تحصى حتى هي البنات. حاولوا تعتمدوا هذاك المشروب البصله مع الفواكه يوميا يكون حاضر في المائده ديالكم، ولكن انا قلت لكم تشربوه مباشره تاكلوا ولا تشربوا. انا كنحطو ملي كنكون كنخلط الشلاطه كنعطيه لولادي يشربوه. هنا غادي ننتقلوا لهذا المشروب اللي كنظن ان كنا كنعرفوه، وهذا يعني من قديم الزمان العسل الحر الطبيعي، العسل ديال الدواء، ماشي العسل اللي كناكلو في الفطور ولا بحال اللي كنقول لكم عسل النحل وصافي. هنا عندي عسل ديال الزكومه البنات، عسل حر مع الماء في درجه الغليان فقط. هذا ليش كيصلح البنات؟ كيصلح السعال، كيرطب السعال وكيصلح الحلق. هذا واخا ما نكونوش مرض، هذا كيقوي المناعه. راه الله سبحانه وتعالى قال لك واخرجنا من بطونهم شراب، يعني ما ناكلوش العسل بالمعلقه بحال هكا، بحال دابا حلقي كيضرني ولا شي حاجه ناكل العسل، لا، باش يكون خصو يكون شراب، يعني يكون في الماء. هذا الرسول صلى الله عليه وسلم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، كان يعني هو الدواء ديالو، ونديروه ونشربوه ولا درناه في الليل هكاك فموها دافيه فاكثر من رائع. فعلا البنات كنحاول نقتسم معكم اشياء كنديرها لوليداتي في البيت ديالي وكنستافد منها وكنبغي الفائده تعم. وما تنسونيش من دعواتكم، لان فعلا انا في هذه الفتره هذه عرفت وليداتي بالحساسيه، عرفتوهم بهذا بالاحتقان بالانف وخلاص الكبيبر ازماتيك. هذه وصفه اللي شفنا ديجا ديال هذا الشريحه ولا التين المجفف بالثومه وزيت الزيتون والزنجلان. هذه المره هذه مني سالت الاولى درت لها زريعه الكتان البنات. كما كتشوفوا زريعه الكتان راها جد رائعه للجهاز التنفسي، ناهيك على شنقول لكم على الفوائد الكثيره ديالها، خصوصا انها بعدا كتضبط الهرمونات عند النساء. فما يمكنش غندخل معكم في تفسيرات، غيجي الفيديو فيه ساعه. وفي هذه الاثناء غنقول لكم احبكم في